عليكم خاوتي، ديروا لنا like، واللي يحب يشترك في القناة تاعنا الصغيرة مرحبا به. المهم والله غير كنت نشوف les vidéos، نشوف les plateaux كدايا، لحقت من الناس قالوا بالماضي خاين. كيفاش خاين؟ والله ماني فاهم كيفاش خاين. سيد جزائري مدرب، فرحنا un moment، جاب لنا la coupe، يعطيهم الصحة هما و les joueurs كيف كيف. راك تشوف محرز رجعوه يعني شغل خلاص، قلنا ما دار والو ما دار والو، تحبس تم. بالماضي كان شايف روحو، ما على باليش انا، كان شايف روحو ينجم يمد، ما نجحتلوش. دوك نولو الماتش تاع البرازيل، la coupe du monde تاع البرازيل، برازيل contre l'Allemagne. يا هل ترى هذاك المدرب اللي كان حاكم كان شايف روحو يتخبطوه بسبعة؟ الله غالب. mais باش تلحق بلي تقول عليه خاين، non non non، هادي ما non. قلنا مفلس tactiquement، y a pas.